السلام عليكم. النهارده بقى الفيديو بتاعنا هيبقى مختلف، مش هيبقى فيه بقى كروشيه ولا غرز كده. هنعمل مع بعض فكرة توكة تحفة وشكلها سهل وطريقتها سهلة جدا، وتوكة على شكل فيونكة. طبعا كلكم شفتوها في اول الفيديو، هنشوف بقى هنعملها مع بعض النهارده ازاي. طبعا اول حاجة القماش اللي موجود عندك، اي قماش انت حابة تعملي بيه. لو انت عندك قماشة مثلا بتاعة دريس كده وحابة ان انت تعملي بيها فكرة، او قديمة عندك فحبيتي تعملي بيها فكرة مختلفة، فانا النهارده جيت اوريكم طريقة التوكة دي. طريقتها سهله جدا وشكلها شيك قوي، وحبيت اعملها معاكم. طبعا انا عندي القماش اللي زي ده كان موجود عندي بتاع دريس كده، فحبيت ان انا اعملها بيه. طبعا انت لو حابه تعمليها حاجه احسن بقى من كده، هتجيبي القماش اللي هو الستان بتاع الدريسات السواريه، هتجيبيه وهتعملي بيه، تجيبي منه مثلا نص متر وتعملي بيه. لو عندك بقى حاجه زي كده وحابه تستغليها في حاجه شكلها شيك، هتعملي بيها بقى. شايفين كده بقى، انا كان عندي القماشه قصيتها بالشكل ده كده زي ما انتم شايفين، شكل اللي هو المثلث كده. يا رب تكون واضحه اهو. شكل ايه؟ مثلث. بتيجي من هنا كده تقصيها شكل كده. طبعا المقاس بتاعها هوريكي بقى مقاسها ايه عشان خاطر تعملي زيها. المازوره بتاعتي اتقطعت، مش مشكله. هنشوف بقى المقاس اهو. شايفين من هنا كده لهنا العرض بتاعها 40 سنتي، يعني عرض الجزء ده كده 40 سنتي زي ما انتم شايفين كده اهو. عرضها من فوق كده كام؟ 40. هتقيسي على القماش بتاعك عرض 40 كده، وبعدين العرض بتاعها 40. الطول هيبقى في حدود 33 او 35، طول القطعه كلها من هنا لهنا زي ما انتم شايفين كده. كده بقت اوضح، ظبطت لكم الكادر بتاع الكاميرا عشان يبقى واضحه. يبقى هاجي من هنا كده، قست العرض من هنا 40 سنتي، وقست من هنا الطول بتاعها 33 سنتي لحد هنا كده. وهتقصيها انت بقى بطريقتك انت، هتقصيها بقى اللي هو الشكل الايه، زي ما انتم شايفين شكل اللي هو المثلث كده. هتيجي من هنا بقى تعملي الجزء ده كده، تقصيه، تعمليها ممكن بقلم. يعني حتى انت لو لاحظت هتلاقيني معلمه بالقلم، هتعلمي بالقلم على شكل المثلث كده ومن تحت كده وتقصيها. بس تاخدي المقاسات اللي هي ايه، من تحت كده اللي هيبقى 40، ومن الجزء اللي هو المثلث ده هيبقى 33 زي ما انتم شايفين كده. ده كده اول جزء قصتها معايا. التانية بقى قصتها زي ما انتم شايفين شكلها كده. بصوا شكلها عامل ازاي. قصتها بقى كده، الطول بتاعها، الطول من هنا طولها اهو في حدود 34 سنتي. الطول بتاعها 34 سنتي، والعرض كام؟ العرض في حدود ايه؟ 20 سنتي. يبقى طولها 34 وعرضها 20. ده الجزء ده اللي هنعمل منه الفيونكة، ودي الجزء اللي هيبقى ايه من تحت كده في الفيونكة اللي هيديكي شكل حلو. وطبعا اخر جزء اللي هو ده انت طبعا بتقصيها بقى بطريقتك انت، يعني ملهاش مثلا قواعد ان انا اقولها لك او مقاسات. هتقصيها وهتتخيط بقى من هنا عشان خاطر دي هتبقى ايه، هنلفها على الفيونكة. هنشوف هنعملها مع بعض ازاي. وطبعا لو عندك بقى توك زي دي او دي الكليبسات دي كده زي ما انت شايفه، عشان خاطر نعملها في الفيونكة بتاعتنا. يلا نشوف بقى نبدأ نعملها مع بعض ازاي. اول حاجه هنبدأ بالفيونكة دي، وهي انك هتعملي ايه، هتمسكيها من هنا كده، هتقفليها تتنيها كده. دي كده مفروض اهي قفلتها على بعضها بالشكل ده كده، وهمسك ابره وفتله عاديين خالص، ابره والخيط العادي خالص اللي بنخيط بيه، وهتيجي من هنا كده تخيطيها. هتخيطي الجزء المفتوح ده كله اهو. لو حابه بقى طبعا تقللي في المقاسات براحتك، بس انت بتزودي مثلا في المقاس عشان هترجعي تاني ايه، لما تخيطي كده هتقلليها. شايفين كده؟ هتفضلي بقى تخيطي كده كلها كده بالشكل ده اهو. هخيطها بقى كلها كده وارجع اوريكم هنكمل ازاي زي ما انت شايفه كده. هنخيطها كده نقفلها عشان خاطر ايه، تديني شكل فيهم. هخيطها وارجع لكم. شايفين بقى خيطتها بقى بالشكل ده كده اهو. طبعا ايه، لو انت عندك بقى مكنه وحابه تعمليها عليها هتعمليها بكل سهوله. هتيجي بالمكنه من هنا وتمشي على الخط ده كده وتخيطيها كلها كده. بعد ما خيطنا الجزء ده كده زي ما انت شايفه، بتوسعيها بقى كده عشان خاطر ما تبقاش فيها مشكله اهو. هنروح جايين بقى تانيين دي كده ماشي ومخيطينها. ماشي، قبل ما نتنيها بقى، قبل ما تعمليها كده وتخيطيها، ايه، هتقلبي الشغل بتاعك بالشكل ده كده عشان الخياطه تبقى لجوه. الخياطه بتاعتك تبقى لجوه بالشكل ده كده اهو. طبعا لو حابه تكويها هتكويها عشان خاطر ايه، تبقى مظبوطه معاكي. هتعملي دي كده، وهنخيط برضو ايه الجزء ده كده اهو. ده كده هنخيطه. هخيطها بقى وارجع اوريكم. الجزء ده كده هنخيطه من هنا برضو. خيط الحته دي كده كلها زي ما خيطنا التانية. هخيطها وارجع اوريكم بقى بالابره والفتله برضو دي كده عادي خالص اهو. هوريكم بقى كده الجزء بتاع الخيطه بتاعتها عشان خاطر يبقى كل حاجه واضحه. هتيجي بقى من هنا برضو كده وتخيطيها خياطه ايه،
كويسه كده عشان خاطر ما تفكش زي ما انتوا شايفين كده. بس دي كده طريقه ايه الخياطه بتاعتها. تخيطي بقى الجزء ده كله كده وبعدين نرجع بقى نشوف هنكملها ازاي. شايفين كده خيطتها بالشكل ده كده. طبعا لو عندك مكنه برضو زي ما انا بقول لك هتعمليها سهله، وهي برضو لو انت عملتيها بالابره والفتله طريقه سهله جدا، مش محتاجه يعني ايه ان انت تعمليها على المكنه ولا حاجه. هتثبتي بقى الخيط من هنا كده وتبداي اللي انت بقى تروحي جايه قلبه ايه. شايفين اهو، بخلي بقى الخيوط لجوه بالشكل ده كده اهو. دي كده طريقتها. هتكويها بقى ايه او ممكن ما تكويهاش لو انت الخيوط عندك مش محتاجه مكوى. هنيجي من هنا شايفين كده اهي، مفيش اسهل من كده. ده لنا شكل فيونكه اللي احنا عاوزينه. هكمل بقى هوريكم بقى الجزء التاني هنعملها ازاي. وطبعا الجزء الصغير اللي انت شفتوه ده هنعملها برضو زي ما عملناها وهنخيطها من هنا برضو كده علشان خاطر ديت هنلفها حوالين الفيونكه وهتشوفوني وانا بعملها ازاي. طبعا دي تقدري تعمليها كده ايه بالنظر كده من غير يعني مقاسات. هخيطها بقى ونشوف بقى ايه نقفل التوكه ازاي. الجزء بقى اللي هو المثلث دوت هتيجي من هنا كده بالفتله والابره كده. هتيجي من هنا كده من عند الجزء ده كده من تحت كده لحد الجزء اللي هو ايه اللي شبه المثلث ده كده. شايفين شكلها هيبقى عامل ازاي اهو. هتيجي بقى من هنا كده بالابره من نص بالظبط زي ما انتوا شايفين كده اهو. حاولي كده ايه تيجي في النص بالظبط ده كده ايه من هنا كده وتجيبيها كده بالنص كده. تيجي بقى ايه تعلميها مثلا كده لو انت هتلخبطي اهو. وتيجي بقى من هنا وتروحي جايه بالخيط وتبداي ان انت تعملي كشكشه كده ايه تعمليها كده بالابره كده لحد ما توصلي للطرف اللي هو فيه ايه الايه الشكل المثلث اهو. بس كده شايفين كده اهو. هتديني بقى شكل ايه للفيونكه من تحت بالشكل ده كده. هاجي بقى على الجزء ده كده وهكمل بقى فيها برضو من النص كده زي ما انتوا شايفين عشان خاطر تديني ايه اعملها ايه فيونكه. وبعدين اخرج بقى منها كده من القماش اهو. اهو زي ما انتوا شايفين كده. بس شايفين كده خلاص بقى ظبطتها كده. خيطتها بس الجزء دوت وبعد كده شلت بقى الابره وهبدا ان انا الخيط ده كده هبدا ان انا الفه ايه على الفيونكه والجزء اللي تحت ده كده اهو عشان خاطر ايه اثبتها معايا زي ما انتوا شايفين كده اهو. هظبطها انا بقى كده والجزء بقى طبعا اللي انا كنت مخيطاه معاكم ده هلفها عليها. هكمل دي بقى كده واظبطها وارجع ايه الف معاكم الجزء ده. ده كده الجزء اللي انا كنت خيطته معاكم. شايفين كده انا بوريه لكم اهو. هتيجي من هنا كده بقى وتلفيها على على الجزء ده اللي احنا عملنا فيه الخيوط عشان خاطر ما تبقاش باينه بالشكل ده كده. وتبداي ان انت ايه يا تلزقيها يا تخيطيها. انا ممكن الزقها انا ايه بمسدس الشمع. هاجي من هنا كده واروح جايه ايه لازقاها والجزء زياده منها هقصه. فهلزقها بقى وارجع اوريكم بقى هنعمل عشان خاطر التوكه اللي هي دي كده. لو انت هتحطي التوكه دي هتدخليها هنا كده مع اللزق. يعني هتيجي من هنا كده وانت بتلزقي هتروحي جايه ايه مدخله الجزء ده كده. شايفين كده. وهتلزقي بقى شايفين دي كده دي ظهر دي هلزقها في الجزء ده. هروح جايه لازقاها كده بمسدس الشمع اهو وهتبقى معايا بالشكل ده كده. لو انت حابه تعملي لو انت حابه تعملي دي الاحسن بقى ان انا هعمل دي عشان خاطر انا عاملاها توكه للكبار مش اطفال. التانية هتبقى اطفال. هاجي من هنا كده واروح جايه ايه مدخله الجزء ده كده. ولما اجي احطها في الشعر بقى هدخلها واقفلها بس كده. او ممكن حتى لو انت مش حابه تعمليها كده هتلزقيها بس هنا كده. تلزقيها على التوكه بالشكل ده كده. فانا هلزقها بقى واوريكم الشكل النهائي. كده خلاص بقى خلصت التوكه زي ما انتم شايفين شكلها عامل ازاي. شكلها شيك قوي وتنفع طبعا للكبار. ولو انت حابه تعمليها لبنوتك هيبقى شكلها جميل جدا. ده كده شكلها النهائي. وطبعا التوكه انا لزقتها زي ما انتم شايفين كده بالمسدس الشمع. لو انت حابه تخيطيها هتيجي من هنا كده ومن الجزء الفراغات ده هتخيطيها. بس طبعا التوكه دي بتبقى ملزوقه اصلا وبتبقى ايه ثابته وكويسه اهو. شايفين كده. بس كده تعمليها بقى بالشكل ده كده. ده كده الشكل النهائي زي ما انتم شايفين شكلها عامل ازاي. شكلها شيك جدا. يا رب الفيديو يكون عجبكم. ما تنسوش بقى تشتركوا في القناه وتفعلوا الجرس وتقولوا رايكم في الفيديو. السلام عليكم.